عايزين نجيب وش ده يا بوجي. ادي واحد الاول وشه مش في الاثنين، مش في الاثنين. تمام تمام ده السمين ده فارس. ايوه هو فارس. ايه يا باشا؟ خلاص يا عصام؟ ثواني يا هو عامل ايه يا باشا؟ عايز ايه؟ مفيش يا عصام. عايز نافر يعني؟ منقص يا عصام يا عصام. معلش يا هو ده الخير نفسك ضرب النص؟ هو ده الواد ضرب امبارح؟ دي بازوكا مش شرطوش ده. كبر مش دي بازوكا؟ ها؟ اللي هي بتاعت اللي بتضرب بتاعت اللي بتتفتح دي. اه ماشي؟ ماشي صوروا باش خدوا كارت. باين لسه هيبقى. هي العيال اللي جنب كذلك دي طلعت هتيجي تظبط. ولا ظبط تاني. وهو الواد ده مع الواد التاني. العسكري مش هنا عشان فارس.